اكتر 3 حاجات بتخلي الطلبه بتوعك يكرهوا كلاس الرايتنج، حصه الرايتنج بالنسبه لهم بتبقى مزعجه عشان 3 حاجات. طبعا هم اكتر من 3 حاجات، بس انا هتكلم عن اهم 3 حاجات. لو خدت بالك منهم ممكن تفرق جامد جدا جدا في اداء الطلبه اثناء الحصه بتاعه الرايتنج والتاسك اللي هيكتبوها وهكذا. اول حاجه تاخد بالك منها الاودينس. مش عايزك تبقى انت الجمهور الوحيد للتاسك اللي الطالب بيقدمها. تاني حاجه، طبعا انا هشرح يعني انت الجمهور الوحيد. تاني حاجه الاوثنتسيتي. تمام، يعني ايه اوثنتسيتي؟ هل الطالب هيحتاج ده بره الكلاس روم ولا لا؟ تالت حاجه، ما تمسكهمش تغسلهم وتخلي التاسك دم كده باللون الاحمر، بتصحح كل حاجه غلط موجوده في اللي هم انتجوه. لو هنتكلم بسرعه عن اول نقطه اللي اتكلمنا فيها، ما تبقاش انت الجمهور الوحيد. ما تطلبش منهم تاسك ما حدش هيقراها غيرك. يعني تاسك من اجل التاسك وتاسك من اجل التصحيح، لا. خلي التاسك ليها جمهور. يعني ايه جمهور؟ دي طبعا مرتبطه برضو بفكره الاوثنتسيتي، ان التاسك تكون حقيقيه. الجمهور يعني ما تقول لهمش يلا اكتب لي باراجراف عن عيلتك، عن اسرتك. write a paragraph about your family. طب ايه المشكله في ده؟ مين الجمهور؟ مين اللي ممكن بره الكلاس روم؟ برضه انا قلت لك الاثنين مرتبطين. مين اللي هيقرا حاجه زي كده؟ مين اللي ممكن يحتاج يكتب حاجه زي كده والمين؟ تمام. طيب انا ممكن احول التاسك a little tweak، تخلي التاسك تروح في حته تانية بقت جميله جدا. لو قلت لهم مثلا احنا بنبني نادي جديد، نادي رياضي جديد، عايزك تكتب باراجراف عن العيله، عشان نعرف اهتمامات كل واحد وشغله وايه اللي هيناسبه، وعشان نعمل له انشطه حلوه في النادي تكون متوافقه مع هواياته مثلا. كده بقى بيكتب هو شغله ايه، مواعيده الفاضيه، الاوقات الفاضيه اللي عنده ايه، بيحب ايه، بيكره ايه في هواياته وهكذا. كده بقى في جمهور حقيقي، مش بس التيتشر هو اللي هيمسك الورقه يقراها ويصححها من اجل التاسك. الحاجه التانيه الاوثنتسيتي، مرتبطه برضو بنفس الفكره. لو في جمهور حقيقي للتاسك يبقى التاسك بقت اوثنتك. ولو في حاجه الطالب بيعملها ممكن يحتاج يعمل ده عشان فعلا في حد هيبني نادي. طبعا ده مش وارد قوي، بس يعني على الاقل لعبنا في التاسك شويه، بدل ما بقى باراجراف اصم من اجل الكتابه، لا بقى في سبب. طيب اكتب باراجراف عن المدينه بتاعتك. طب حد ممكن يكتب هل التاسك دي اوثنتك؟ ممكن يحتاجها بره الكلاس روم. ممكن يحتاجها في حاله واحده، ان المدينه بتاعتك عايزين يحطوها على خريطه السياحه، عايزينك تقول ايه المميزات اللي فيها وايه الحاجات اللي محتاجين نشتغل عليها ونبعتها الوزاره عشان يقولوا الدنيا المفروض يحصل فيها ايه. انت متخيل؟ شايف الكلام؟ بقت من مجرد اكتب لي باراجراف عن المدينه بتاعتك، اكتب لي باراجراف عن المدينه بتاعتك عشان كذا. بدل ما اديله تاسك عن حاجه مش هيستفيد منها في الحياه، لا هو هيحطها على الفيسبوك ويدخلها المسابقه، هيحطها في بلوج ويدخلها المسابقه. تاسك اوثنتك زي مثلا يكتب سي في، يكتب كفرنج لتر. بقى في سبب حقيقي نكتب عشانه اللي بيحصل بره الكلاس روم، مش بكتبها برضو من اجل الكتابه. يبقى بقى في جمهور، بقى في سبب حقيقي بحتاج ممكن اكتب الموضوع ده عشانه. فكره الكومبلين مثلا، بحتاج اكتب كومبلين عشان عايز ريفند. دي حاجه بتحصل في الحياه، فممكن برضو حاجه زي كده تبقى محمساهم يكتبوا. غير كده هيبقى الموضوع بالنسبه له انا بكتب عشان التيتشر هيقرا وهيصححها لي، بس مش شايف سبب ابعد من ده، فالموضوع بقى ممل. بكتب عشان ده جزء من الكلاس، مش شايف الفايده الحقيقيه للتعلم منها. الحاجه الثالثه، ارجوك لما تيجي تعمل سبورت للستودنتس وتديهم لانجوج محتاجينها عشان يطلعوا التاسك ويكتبوها مظبوطه، ما تصححش كل اللانجوج اللي في الكون من اول سطر لاخر سطر، من اول كلمه لاخر كلمه. ركز على الحاجات اللي انت شرحتها. يعني مشي الدنيا كده ببساطه، ما تحسسوش ان الدنيا بايظه قوي. حتى لو كانت بايظه قوي، خليك انت عندك نوتس. هم محتاجين نراجع على البريزنت سيمبل عشان بيغلطوا في كذا. بس انا شرحت البريزنت سيمبل النهارده؟ لا، ده انا شرحته من اسبوعين. طب احنا عايزين نبقى نعمل ريكاب عليه عشان لسه بيغلطوا فيه. انما انا شرحت مثلا كوهيسيف ديفايسز النهارده، اللي هو ازاي بنربط الكلام ببعضه. كونتراست بقى، بنضيف ايا كان، يبقى ده اللي اركز عليه قوي. طب شرحت ايه في الجرامر تاني؟ شرحت كذا، يبقى انا هركز على الكذا ده بس. شرحت ايه في البانكتويشن؟ شرحت الفول ستوب والكابيتاليزيشن، يبقى ركز على دول. ما جيبلوش كل حاجه مره واحده في كل الاتجاهات على كل الاصعده، هيحس ان الدنيا بايظه.
ماشي. خليني اضيف نقطه واحده كمان. ايه حجم السبورت اللي انت اديته للستودنتس؟ هل قبل ما تروح الكلاس فكرت ممكن يكونوا هم محتاجين ايه عشان يكتبوا التاسك دي؟ محتاجين انهي grammatical structures مثلا، محتاجين انهي مجموعه كلمات، محتاجين functional language معينه، محتاجين ايه؟ هل فكرت في احتياجاتهم، ولا انت حطيت التاسك وقررت التاسك، او التاسك موجوده في الكتاب وانت قلت هي دي التاسك اللي هيكتبوها النهارده، وما فكرتش في الانبوت او الاحتياجات اللغويه linguistic needs اللي هم عايزينها عشان يقدروا يكتبوا التاسك دي بشكل فعال؟ لازم كل ده تفكر فيه، حجم السبورت اللي انت هتديه لهم عشان ينفذوا التاسك. otherwise التاسك هتبقى too challenging، ممكن كمان تبقى overwhelming تقفلهم. هل انا محتاج اديهم اساي كامل كتاسك النهارده، ولا ممكن ارجع لهم على مثلا الانترودكشن، ارجع لهم على اول بادي باراجراف، ارجع لهم على حتى التوبيك سنتنس؟ يعني هل التاسك مناسبه ليهم، ولا ممكن تبقى تو تشالنجينج وتخليهم overwhelmed ومش عايزين يعملوها؟ بس كل العوامل اللي فاتت، الثلاث عوامل اللي فاتت، ضيف عليهم عامل السبورت واللينجويستيك نيدز، الانبوت اللي هم خدوه. هل ممكن يكونوا مثلا محتاجين موديل؟ لو خدوا موديل ممكن الدنيا تفرق معاهم، شافوا موديل وهيكتبوا زيه. كل الحاجات دي بنناقشها في كورسات طرق التدريس القوية، فبتبقى عارف ازاي تدعم الطلبة، بتفكر ازاي تطلع الاحتياجات اللغوية من التاسك، بالذات لو عندك موديل تقدر تبص عليه وتحلله عشان الطلبة في الآخر تقدر تكتب بشكل فعال. ربنا يوفقنا جميعا.